السلام عليكم، كيف الحال؟ مزيانين بخيرين. المهم اليوم غنعمل واحد فيديو قصير، بغيت نوريكم اذا بغيتو تعدلوا فحال هيدا مثلا اينويا، والخلفيه ديال الحروف كتجي فحال التصويره. هادو التصويره جات في ديك الحروف هادي معدله بال PowerPoint. صافي، donc على بركة الله. donc نشد هذا، donc غنفتحو PowerPoint. donc انا نفتح PowerPoint هاتي. صافي، donc ها هو. donc غنعملو nouvelle présentation، نمسح هادو اللي كاينين هنايا، donc supprimer. صافي، donc l'astuce اول حاجة غنمشيو لهاد الموقع هذا. هذا واحد الموقع مزاون اسمه wallpaperflare.com. هذا كيعطيك اذا كتبتي هنا شي كتابه، مثلا شي arrière-plan، كيعطيك خلفيات مزاونين معوطين مزاونين وداكشي. مثلا دابا انا عجبتني مثلا عجبتني هاد التصويره هادي. صافي، donc غنكليكي فيها. صافي، غنكليكي باليمين، غنعمل enregistrer l'image sous، وانا نسجلو مثلا في image وغنسميها مثلا A 11، نيما 11 في الشهر نعملو A 11. صافي، دابا مشينا انا PowerPoint، نرجع PowerPoint ديالي. دابا انا خصني نعملها شبرات الخلفية كامله، خلفية الصفحة كامله. donc شنو كنعمل؟ كنكليكي باليمين في الصفحه، كنمشي لنا mise en fond de l'arrière-plan. اللي يقراو معايا PowerPoint كيعرفوا هادشي. كنمشيو لهنا remplissage avec image، وكنعمل هنا insérer، وكنمشي لهنا à partir de fichier، ونمشي نفتش على ديك التصويره اللي سميتها A11. صافي، donc هي كتجي شابره l'écran كامله. c'est bon. donc هذه الخطوة الاولية. الخطوة الثانيه، غنمشي لهنا insertion، forme، غنجيب واحد ال rectangle واللي غيشبر لي عاود diapositive كامله. diapositive هي الصفحة في ال PowerPoint. donc ها هي، ما كيهمش ال couleur. موراها غنمشي لهنا insertion، WordArt، ها هي، اختار اللي كان، ماشي مشكل هادي. مثلا نختارو هادي وغنكتب هنايا مثلا اينويا. صافي، دابا هاد الكتابة هادي خصني نكبرها باش تشبر الصفحة كامله. donc غنمشي هنا هنايا نعملو لها مثلا 250، ديك الساعة نشوف عيني ميزاني. donc ها هي، نجي مثلا هنا نختار شي نوع خط، مثلا Times New Roman. صافي، donc ها هي. نبعد ما بين الحروف، هادو اللي قراو معايا وكيعرفوها في ال Word. donc كنضربو هنا في بوليس، ها هي. كنمشيو هنا paramètres avancés، espacement de caractères، ها هي. كنمشي هنا كنعمل étendue ونوسع شوية، نعمل مثلا 1.6. donc نزيد باش الحروف كيتباعدوا على بعضهم وصافي. صافي، نعملو هيدا، كنظن باقي نعملو مثلا 3. صافي، OK، بارك هيدا. صافي، donc ها هي. نزيدو نكبرو الكتابة شوية، نعملو مثلا 265، تجي لي شابره صفحة كاملة وصافي. donc ها هي، ونمشي لهنا format de la forme، نعمل لها aligner centré ونعمل لها aligner milieu باش كتجي في ال milieu الصفحه. c'est bon، دابا صافي تقريبا سالينا. شنو كنعمل دابا؟ خصني نسيليكسيوني هاد zone de texte. هذا خصك تضرب لنا تيبان ديك اربعة سهومه، ونعمل يدي في contrôle في clavier ونسيليكسيوني هاد ال rectangle هذا، وكنمشي لهنا format de la forme، كاينه في PowerPoint، كاينه هاد fusionner هادي، غنعمل هنايا combiner. صافي، هاي combiner. صافي، هاي كي جات. c'est bon. اذا جا couleur قوي شوية نرجع بالسهم مثلا ونبدل هاد ال rectangle هذا، نبدلو ال remplissage ديالو. بلاتي، هذا نعملو couleur بيض، نعملو هنا remplissage بيض. non، ماشي هذا، مستطيل كبير، remplissage بيض، ونجي لهاد الحروف هذا ونعملهم كتابه بيضاء. يعني انت كتبقى تلعب فيهم كيما بغيتي. ها يلا اجي نعاودو العمليه. غنضرب في هاد ال zone de texte rectangle هذاك، وغنضرب في هاد zone de texte ديال اينويا باستعمال contrôle، فين قلنا كنمشيو format de la forme، ها هي، ونمشي لنا fusionner ونعمل combiner. صافي، كيفاش كتجي دابا؟ غير فكره، وانتم يمكن لكم تعملوا افكار وافكار وافكار. صافي، هيدا كيجي داكشي مزيون معدل وهادي. المهم نزيدكم واحد اللعيبة شتيتوا. donc لازم نزيد واحد diapositive خاويه. donc هادو اللي قراو معايا PowerPoint كيعرفوا هادشي. اذا مشيتي هنا insertion، مشيتي هنا forme، ياك مثلا اخترتي هاد la forme هادي الدائره. المهم الدائرة خصهم يكون عندها الطول قد العرض، مثلا من هنا 10 ونجي هنا نعمل 10، ياك، ونعمل شي couleur اخر، مثلا remplissage، texture. دابا كنوريكم وصافي، ماشي ونعمل نسيليكسيونيها ونعمل يدي في contrôle ونجر واحدة اخرى. c'est bon، دابا اجي نشوفو، دابا نشوفو هادو اللي كيكونوا في ديك format de la forme. دابا اذا سيليكسيونيت هاد الدواره هادي وعملت يدي في contrôle وسيليكسيونيت هاد الدواره هادي ومشيت هنا format de l'image. Format de la forme، هذاك format de la forme. هادي fusionner، قبيلة مش عملنا ديك انويا مزيونه، اخترنا combiner. اجي نشوفوا هادو شنو الدور ديالهم. شو unir، اش كتعمل؟ شنو كتعمل unir؟ Unir تحدو. شوف دابا رجعوا شكل واحد. دابا انا كنعطيكم غير فكره. تخيلوا دابا انا دواره مع دواره، تخيلوا دواره مع مربع دوار، تما كيجي الابداع. Donc تخيل مثلا نعملوا نسيليكسيونيهم بجوج، نمشي لنا fusionner، نعملوا combiner. Donc combiner شنو كتعمل؟ يعني الحاجة يعني لصقاتهم مع بعضهم، والحاجة اللي مشتركة بحال مسحتها، مبقاتش كتبان هنايا، رجعت. نشوفوا نوع اخر، مثلا سيليكسيون الدواره وهاد الدواره هادي، نمشيو لنا fusionner ونعملوا fragmenter. Fragmenter اش كتعمل؟ هادي كتهرسهم، يعني هادي رجعت بوحديتها، وهادي رجعت بوحديتها، وهادي رجعت بوحديتها. اجي نشوفوا واحدة اخرى، les options اخرين اللي باقيين. اللي ترجع بالسهم، دابا دائما كيكونوا خصهم يكونوا مسيليكسيون بجوج في contrôle. كنمشي لهنا، هادي عملنا intersecter، هذا كيعطيك التقاطع ديالهم. هذه هو قط الشجره، ياك؟ اجي نزيدو نرجعو نشوفو نوع اخر. ناتي هما مسيليكسيوني بجوج، هاي يدي في contrôle. اذا مشينا لهنا وعملنا soustraire، soustraire كيعطي لك ناقص، يعني هذه نقص منا اخرى، بقى هذا الشكل هذا. دابا دي مثلا دائرة مع دائره، تخيلوا دائرة مع مربع، دائرة مع مثلث، تما كيجي الابداع. صافي، donc كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، هو قصير وخفيف، وساعة ساعة نبقى نسجل لكم فيديوهات بحال هذا، les trucs، les ستيتوين، واللهم يسر. وما تبخلوش علينا بالتعليقات، والى اللقاء الى الفيديو المقبل ان شاء الله.